اهلا بكم اعزائي المشاهدين. النهارده هنتكلم على حاجه مهمه جدا في المفاصل اللي هي طقطقه المفاصل. معاكم دكتور ماجد مراد جراح العظام. هنسال على شويه اسئله اللي هي: هل علشان انا عندي طقطقه ده معناه ان انا عندي مشكله في مفاصلي؟ هل الطقطقه دي مؤشر لان انا عندي خشونه في المفاصل او عندي مشاكل ضخمه في المفاصل؟ هل الطقطقه دي حاجه اخاف منها وابتدي اترعب، يا ده انا عندي مشكله كبيره ولازم احلها وكده؟ الاسئله دي اللي هنجاوب عليها عشان تعرفوا الطقطقه امتى اخاف وامتى الطقطقه تبقى عاديه. تابعونا وهتعرفوا كل حاجه بالتفصيل. اهلا بيكم. هنتكلم دلوقتي على موضوع الطقطقه. لازم نعرف ان الطقطقه نوعين: طقطقه حاجه اسمها فيسيولوجيكال وحاجه اسمها باثولوجيكال. يعني ايه طقطقه فيسيولوجيكال؟ ده نوع من الضعف او عضلي، العضلات بتاعتي ضعيفه فالمفصل بدل ما هو مفتوح بقى يحك في بعضه فبقيت اسمع صوت المفصل بتاعي. يعني ايه؟ يعني النهارده لو حضرتك عضلاتك ضعيفه لازم تسمع سن الطقطقه. لو العضل بتاعك قوي ومرتاح والدنيا تمام، العظم بتاعك مفتوح والعظم ما بيحكش ما تسمعلوش حس. الباثولوجيكال اللي هو معاه الم. طب تعالى نبتديها من الاول شويه. يعني ايه طقطقه؟ النهارده يبتدي احتكاك يحصل في المفصل والعظم والغضاريف. كل عظمايه عند المفصل بيبقى فيها غضروف صغير مرن عشان العظم يحك في بعضه من غير ما يوجع بعضه. الغضروف ده برضو بياخد الوزن بتاعي يقلل الاحتكاك اللي في الموجود في المفصل. يبقى مهم جدا ان الغضروف ده زي سطح الناعم، يبقى زي الازاز بيلف على ازاز. من كتر الاحتكاك والضعف بتاعك يبتدي يحصل شويه خربشه في الجزء الزجاجي اللي هو الجزء الغضروفي بتاعي. من هنا يبتدي الحاجه اللي اسمها الطقطقه. يبقى الجزء الزجاجي او الغضروفي ده ابتدى يبقى فيه شويه خربشه بسيطه بقيت اسمع صوتها. قلنا اول نوع اللي هو النوع الفسيولوجيكال، ده علاجه شويه تمارين بسيطه. بتعمل تمارين للرقبه والراس، ده لو الطقطقه بسمعها في رقبتي. بعمل تمارين للكتاف لو الطقطقه دي في كتافي. بعمل تمارين في الكوع والريست لو الطقطقه دي في الكوع والريست بتاعي. التمارين دي حاجات بسيطه بنقعد نعملها لحد ما الطقطقه دي ما تفك. الطقطقه دي التمارين بتاعت الطقطقه دي هتلاقوا معانا في الصفحه بتاعتنا وعلى اليوتيوب والفيديوهات اللي احنا منزلينها. كل التمارين دي موجوده، وهنزل لكم برده لينك فيه تمارين الملخصه لموضوع الطقطقه. تسمعها في ظهرك، بقيت اعمل كده ظهري طقطق، يبقى عضلات ظهرك ضعيفه. ممكن تسمعها في ركبتك، ممكن تسمعها في الانكل بتاعك. يبقى ازاي اخلص من الطقطقه اللي هي الفسيولوجيكال اللي هي طقطقه بدون الام؟ عن طريق التمارين اللي بتحافظ على كيان العضله والمفاصل. التمارين دي بتفتح المفصل، مش بس كده، بتديله بروتين وفيتامين عشان يعوض شويه الخربشه اللي حصلت. يبقى المفصل مفتوح وبيعوض نفسه اول باول. البروتين والفيتامين توصل للمفصل يتغذى ويرجع ناعم زي الاول خالص. الجزء الباثولوجيكال يعني معايا شويه امراض. يعني ايه؟ ابتدى يحصل التهاب بسبب الضغط الشديد على الغضروف. ما بقاش مجرد الم، ما بقاش مجرد طقطقه، ده بقى معاها الم، بقى معاها التهاب، بقى معاها شويه ورم في مفاصلي. يبقى لما الطقطقه تتحول لالم وورم اعرف ان الموضوع بقى يبقى فيه تآكل. التآكل معدله عالي جدا، بقى معدله اعلى من طاقه العضله. هل اخاف؟ ما تخافش، برضه هنعمل تمارين، بس المره دي بنديك شويه حاجات مضادات للارتشاح، حاجات مسكنه، مضادات للالتهابات، وفي نفس الوقت بنديك حاجات بنسميها كوندرو بروتكتيف بتبني الغضاريف بتاعتي. حافظ على نفسك، اعمل شويه رياضه بسيطه. لو الموضوع بقى معاه الم، لا، الافضل تتوجه للدكتور، وبنقدر نساعدك. تقدر تتابعنا على اليوتيوب والانستجرام والفيسبوك والتويتر، هتلاقي تفاصيل اكتر. لو الطقطقه دي في الركبه يبقى عندي التهابات في الركبه، هتلاقينا فيديوهات للركبه، فيديوهات للظهر، فيديوهات للرقبه وكده. كل مشاكل العظام وكل حلول الطقطقه وكل التمارين تابعونا على الصفحات بتاعتنا واليوتيوب والفيسبوك، وان شاء الله كله يبقى صحته كويسه وبدون طقطقه. وشكرا.